مرحبا وأهلا وسهلا فيكن بعم باخد نفس، مساحة مناخد فيها نفس سوا، منهدي عقلنا ومنمشي خطوة صغيرة باتجاه الحياة اللي بدنا إياها. قبل ما نبلش، إذا هالبودكاست عجبكن please اعملوا like، follow، comment. عن جد هيدا الشي بساعد ناس تانيين يلاقوا هالبودكاست، ويمكن هلأ يكونوا عايزينه متلكن. بحلقتنا اليوم رح نعمل box breathing، يعني شهيق ل4 ثواني، نحبس نفسنا ل4 ثواني، زفير ل4 ثواني، نرجع بنحبس نفسنا ل4 ثواني، ومنضل عم نعيد. يلا نبلش سوا. غمضوا عيونكن إذا فيكن. شهيق، نحبس نفسنا، زفير، نحبس نفسنا. بعد مرة شهيق، نحبس نفسنا، زفير، نحبس نفسنا. آخر مرة شهيق، نحبس نفسنا، زفير، نحبس نفسنا. تنفسوا بشكل طبيعي هلأ، ولاحظوا جسمكن كيف عم يتنفس. يمكن راسكن ما عم بيسكت، يمكن في حدا مضايقكن، ونحن تعبانين. ممتاز، يعني نحن طبيعيين. ناخد نفس عميق، شهيق، نحبس نفسنا، زفير، نحبس نفسنا. منكمل تنفس طبيعي. هلأ حناخد نفس عميق، شهيق، زفير. مرة تانية شهيق، زفير على البطيء. طلعوا مع الزفير كل ال bullshit، كل شو كان لازم أقول. خدوا نفس عميق، شهيق، زفير. بعد مرة شهيق، زفير. مع الزفير قولوا لحالكن خلص بقى، صار اللي صار. ركزوا على التنفس، كيف الهواء عم بفوت ويظهر من مناخيركن، كيف جسمكن بيطلع وبينزل مع كل شهيق وزفير. جربوا تاخدوا break صغير من دماغكن، لأنه الواضح ما عم بيسكت. مش كل فكرة براسنا مهمة، بعدها بس صوت عالي. خلينا ناخد break من محاولة إرضاء كل هالعالم. مش شغلتنا نكون محبوبين من الكل، هيدا عن جد mission impossible. ناخد نفس عميق، شهيق، زفير. نرجع بناخد نفس عميق، شهيق، زفير. نرجع نتنفس طبيعيا. كل ما يروحوا أفكارنا عشي تاني منرجع تركيزنا على تنفسنا. إذا بعدها أفكارنا عم بتروح وتجي نعترف نحنا تعبانين. إذا في شي معين هلأ براسكن خدوا، وخلال النفس الجاي قولوا خلص بقى، عن جد ما بقى إلي خلق. ناخد نفس عميق، شهيق، زفير. نرجع نعمل box breathing لآخر مرة 3 مرات. شهيق، نحبس نفسنا، زفير، نحبس نفسنا، شهيق، نحبس نفسنا، زفير، نحبس نفسنا. آخر مرة شهيق، نحبس نفسنا، زفير، نحبس نفسنا. نرجع على نفسنا الطبيعي. ناخد نفس طاقة منيحة، شهيق، منطلع النفس زفير. فلتوا مع نفسكن كل شي ما له عازة بحياتكن، including هال overthinking، هالمحاولات لإرضاء الكل، وهالضغط إنه نكون أقوى من اللازم. نحن مع بعض وفينا نرجع لهالمساحة وقت اللي بدنا. شكرا لأنكم أخدتوا نفس معي اليوم. إذا هالحلقة ريحتكن شاركوها مع حدا بحاجة لإلها، ومنلتقي بالحلقة الجاية من عم باخد نفس.